همس العين وعرف دواهم يجي منين. قسيت كتير منهم طبطم وقريت كتير عنهم آه. هذه اغنيه قديمه لعبد الوهاب في احد افلامه. نعم. اي عبد الحليم، شوف انا ما بقول لك تعلم الذكاء من عبد الوهاب، انا اخالفك الراي في هذا. عبد الحليم مولود ذكي، والقدر قدم له هدية بانه صهره في العذاب. ولد يتيم، شوف. نعم. ولد حزين. الفن في الغالب الفرح، شوف الفرح اخي صالح مش زيت للفن، الالم خالق للفن الخالد، عاده في التصوير، في الموسيقى، في اكثر الاعمال الخالدة طلعت فيها حزن. عبد الحليم حافظ فنان وايضا عنده شيء طبيعي مايل للحزن، شوف طبيعه ظروفه الشخصيه، ولعل هذا اعطى الاغنيه الرومانسيه. وكنا